وخروا وخروا منه. أو هلا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نلعب لعبة GT 5. طبعا هذه اللعبة كلش حلوة وحماسية، فالمهمة راح نسويها اليوم هي انه نسرق بنك. فقبل كل شيء لا تنسوا تشتركون بالقناة وتحطون لنا like و let's go. يلا اقعدوا هنا، يلا تحركون، يلا احنا ما راح نأذيكم، انا نشرد الفلوس. يلا افتح الباب، يلا يلا افتح الباب. okay يلا يلا اسكتوا لا تحجون ولا كلمة. يلا بدون حركة، يلا اسكتوا اسكتوا. okay يلا يلا كلكم دخلنا، يلا يلا اقعدوا، تسوي اي حركة غلط، ترى بس تسوي حركة غلط نقتلكم. يلا اسكتوا، يلا فوتوا الغرفة جو، يلا يلا كلكم، يلا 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 كلكم على السريع، يلا فوتوا يلا. okay هسه شو راح اسوي؟ يلا فوتوا يلا. okay okay خلطة ساعة متفجرة، حتى تفجر المكان. يلا اوب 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 راح تنفجر. لك والله انفجار. okay هسه لازم اروح على الفلوس. يلا okay استعجل استعجل. yes يلا خلينا ناخذ الفلوس. يلا okay وين الفلوس؟ وين؟ اوه yes لقيت الفلوس. لك باع الفلوس ايش قد؟ اوه ايش قد فلوس. okay يلا خلينا نطلع، يلا يلا okay امشي خلينا نطلع. يلا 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 امشي. لا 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 شرطي لا لزمني لا. اوه طبعا جاي يقول شفت وجهك اني، بس لازم احاول على الشخصية الثانية حتى اقتله. هذا الشرطة اللعين. يلا خل اقتلك، يلا موت. yes يلا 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 امشوا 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 على السريع. يلا يلا نركضوا، يلا قبل لا يلزمونا. يلا okay لازم اقعد هنا اخذ cover حتى ايش راح يسوون. okay okay هاي شنو ايش راح يسوون؟ okay هاي شنو؟ متفجرة؟ اوه راح يتفجر المكان. اوه شو الانفجار؟ يلا يلا امشي امشي. يلا اوه جت الشرطة جتي. يلا افتح الباب. yes يلا. اوه الشرطة، اوه جت الشرطة. لا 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 لازم اقتلهم كلهم. لك هاي قد سيارات. لا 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 صارت ثلاث سيارات لازم اقتلهم. يلا يلا ايه موت. هاي شرطة كل شوي. اوه لكن ما قاعد تجي طلقات فيهم. يلا موت يلا لازم اقتلهم. كاش قد ما قاعد يخلصون. لا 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 خل احمي نفسي شوية. okay تعال تعال تعال. okay يلا بعد اكو؟ لا يمكن خلصوا. okay يلا امشي امشي على السريع امشي. اوه هذا واحد. up up يلا موت. اوه ما جت تجي علي خربوه. ايه ايه okay يلا يلا امشي يلا امشي على السريع. اكو شرطة. اوه جت السيارة جو. ما قاعد تخلص السيارات. يلا يلا موت. اوه لك شنو ايش قد ما قاعد يخلصون. اوه لا قتلوني. okay بس نجرب جديد. يلا يلا لازم اقتلهم كلهم. يلا يلا يلا. اوه لك ذولا ما جاي يخلصون الشرطة. okay لازم احمي نفسي حتى ما اموت. يلا يلا لازم انهيهم كلهم. okay تعال تعال تعال. وينك وينك؟ اي اي ما قاعد اقدر اصوبهم زين. يلا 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 تعال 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 تعال. قاعد يصوبون علي. okay تعال وينهم؟ خلصوا؟ تعال تعال لك. اوه هذا واحد. اي اي قتلته. okay يلا امشوا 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 يلا تعالوا. اي اي لازم اقتلهم. لكم قاعد تجي سيارة الشرطة كل شوي. والله ايش قد؟ ما قاعد يخلصون. لكم ما قاعد يخلصون. بايش قد السيارات. اوه يلا يلا، خلينا نرمي عليهم. يلا، okay، لازم نفسي. لك وخر. يلا يلا موتوا. okay، يلا. اكو احد هنا؟ لا، ماكو احد. اوه، هذا واحد. اي اي، امسك تلك. لك موت. okay، يلا يلا، امشي امشي. لك هاي قد السيارات. لا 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 لا، ما قاعد يخلصون ذولا. لك موتوا. خلينا احنا نفسي شوية، ما اريد اموت. okay، يلا، وينكم؟ كي خلصوا؟ ماتوا؟ اتصور ماتوا. لك وخر. اوه، صار طريقي. يلا امشي امشي. لكم امشوا. اي هذا. لك موت. يلا. اوه، جو جو جو. لكم ما يخلصون، ما يخلصون. لك موت. يلا، okay، ماتوا. okay، يلا، خلينا نصعد بالسيارة. يلا على السريع. يلا يلا، صعدوا صعدوا. يلا، okay، يلا، خلينا نصعد حتى نروح على السريع. What took you so long? Shut the fuck up يلا and يلا. drive. Did you see that shit? يلا يلا يلا. Put that bitch's face against the glass. Did you see يلا، okay، على السريع. Yeah, you're a real stallion. انا قاعد اصنف عليهم. يلا، okay، يلا يلا يلا. اوه، الشرطة جتي. لا لا، أوه. خلي اضربه احسن. لا تلحقوني. يلا وخروا. لا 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 لا. اوه، قلت له صاحبنا. لا، يلا روح روح. متى بعد انت. يلا، okay، وخروا وخروا منه. اوه اوه، لك شنو الضربة؟ Let's get to the chopper. يلا يلا، سوق سوقي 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 سريع. We can beat the train. يلا، okay. We're getting there. okay، بس لا راح يلحقونا. لا. Cops! اوه، شرطة. لا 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 لا. They ain't made لا، this لا، لا، لا. car yet. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Shit, shit, shit! اوه اوه اوه. Go right. Beat the train, man. القطار، القطار منا. اوه، الشرطة خرب. لا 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 لا. كم امشي، كم امشي. okay، لا، القطار. لا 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 لا. اوه، تفلشت السيارة. لا، okay. You guys لا. all right? okay، اوه، يلا امشوا امشوا امشوا. We can go this way. يلا امشوا على السريع. Hey, stick to the plan. هذا يقول لازم نلتزم بالخطة. Stick to the fucking plan. يلا، okay، يلا امشوا. لك امشوا، راح يجونا الشرطة. The chopper. Fuck. okay، هذا منو؟ هذا راح يقتلنا. لا. Round back. لا لا. Ah, the fucking الغبي قتل صديقي. لا. All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. لا لا، قتل الثاني. Oh, jeez. اوه، لا لا لا. Gee, you لا لا gotta get لا. out of here. I'm gonna leave you, Mikey. okay. God, I'm not gonna. لازم اروح، لازم انهزم. اوه، جت الشرطة، ما اقدر انقذهم. اوه، اللعنة اللعنة. Die, all of you. راح اقتلكم كلكم. من وراكم؟ هذا اصدقائي. اوه، جت الشرطة. لا لا، كل شوي شرطة. لازم انهزم. يلا اركض اركض. تعال تعال تعال، خلي اخذ شاهينة. تعال تعالي. Where's the chopper? اوقفي اوقفي هنا. Stay back. You come near me, she's fucking dead. Stay back. هالغبية انهزمت. روحي روحي. Go, go. راح يلحقوني. لا لا، ايه ايه، خلي اركض، خلي اركض. Was not always a good husband. okay، هذه المقبرة طبعا دفنوا اصدقائي. بقيت بس انا عايش، كلهم Did not ماتوا. die a hero's death. okay. Our Lord was crucified. okay، اوه، كلهم ماتوا، حرامات. خلي اروح اني. Same time next week? طبعا راح يلتقي بي، يقول لي الاسبوع I guess. القادم نلتقي بيك. okay، قلت له احتمال. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is يلا، working okay. for me. طبعا كملت المهمة. Well, a sense of وهسه راح اروح. overriding futility طبعا is a هذا vital part of the يمكن هو process. رئيس العمل مالتي، يعني حسب ما توقعت. okay. Whatever you يلا say. bye. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك. bye.